السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه، أهلا بكم في القناة. في هذه الحصة سنتعرف على ال VPN, étude sur le protocole protocole point to point, protocole point to line point et L2TP. donc شوفوا البلانين كما ترون. هذه الحصة اليوم ستعرف على هذا البلانين ديال ال VPN. principe de fonctionnement, principe général fonctionnement du VPN, les protocoles utilisés, VPN, protocole point to point, ligne point, et l'OTP. Il y a une comparaison de différents protocoles VPN et SSL, protocole point to ligne point, protocole IP secure, et l'OTP, MPS, plus la conclusion. هنا انتروديكسيون، يعني تقديم عام على الفي بي ان. شنو هو الفي بي ان؟ هو ريزو فيرتوال بريفي يوتيليزي اوبري، يعني يستعمل من طرف الشركات اللي عندها فروع في مناطق متعدده. مثلا باغ اكزومبل الشركات، باغ اكزومبل اتصالات المغرب باغ عندها لي زاجونس اترافير لو ماروك باغ اكزومبل. لافونتاج ديال الفي بي ان هو اكسي سيكوريزي ا ديستانس ان سيرفور، يعني كندخلو ليه ا ديستانس مود سيكوريزي بارتونير. لي برانسيب جينيرال fonctionnement de VPN. donc هذا البروتوكول فيرتوال بريفي هو او كنسميوه بروتوكول دو تونيليزاسيون، يلاه كيكرينا لا تونيل. دونك ماذا يقدم لنا البروتوكول؟ بيرميتو دوني باسون دان اكستريمين دان في بي ان. دونك هاد لي دوني ديالنا يدوزو من واحد التونيل اللي هي دي بين بيسي كليون، وهذا هو بيسي ديالي انا، بيسي ديال ديال هذا، يعني بيسي كليون مع سيرفور اكسي ا ديستانس. السيرفور يقدر يكون باغ اكزومبل في لا فرانس ولا الاسبان ولا. دونك اكسيدي للسيرفورات هادو من هنا عندي. دونك كاين هاد لا تونيل اللي كنشوفو بالخط الاحمر. دونك هاد لي دوني ديالي كيدوزو باسون باغ لا تونيل. هاد لا تونيل كتكون، دونك لا تونيل هي هادي سيكوريزي باغ دي زالغوريثم. هاد لي زالغوريثم دوز الغوريثم دو شيفرامون ا او اس دي او اس 3 دي او اس. علاش؟ باش كيكونوا لي دوني سيكوريزين باغ الغوريثم كريبتوغرافيك ومكمبريسين. لي فونكسيوناليتي في بي ان عندنا ثلاثه ديال لي فونكسيوناليتي ستاندار يوتيليزي في بي ان. عندنا في بي ان داكسي لانترانيت، يعني ريزو لوكال، اكسترانيت في بي ان. فونكسيوناليتي دي في بي ان. اذا الفي بي ان لما يصلح، قلنا هنا الفي بي ان اون جينيرال واش كيدير لوتيليزاتور باش يستعمل في بي ان؟ خاصو يكون عنده كونيكسيون ADSL 4G 3G. هذه انديسبونسابل. اي يوتيليزاتور، اي مستخدم كيما يكون المكان ديالو خاصو يكون عنده اما الانترنت ADSL و 4G و 3G باش يقدر يربط اتصال مع سيرفور في بي ان. دونك باغ لا سويت، يعني هاد الفي بي ان داكسي غادي يستعمل سيتيح للمستخدمين اكسيديو الريزو بريفي سيكوريزي، يعني ريزو بريفي في بي ان اكسيدي مع اكسيدي السيرفور في بي ان مود سيكوريزي. دونك هنا عندنا يوتيليزاتور ديستون في النقطة مثلا في ا، عندنا ريزو انترنت ديال لونتربريز كاينه في نقطة بي، وهنا عندنا لا تونيل. هذا تونيل ديجا مكيب بروتوكول، هنا بروتوكول اي بي سيكور، دونك بروتوكول دو تونيليزاسيون. دونك دائما حنا في الفونكسيوناليتي ديال في بي ان. دونك نعرفوا على الانترنت هاد المره، الانترنت في بي ان. اذا شنو هو الانترنت؟ الانترنت عباد الله هو
هو اللي كيربط بين جوج وكثر ديال لي زانترانيت، يعني دو ريزو لوكو، يعني عندي سيت ا و سيت بي. دونك هاد سيت ا و سيت بي هادو تيكونو بالنسبه للشركات، يكونوا الشركات اللي عندنا بزاف ديال المواقع. كيف ما قلنا عندنا شركه عندها السياج هنا مثلا في كازا، وعندها فروع في جهات اخرين في الصحراء او في الشمال. دونك الفائده من هاد الريزو هذا، الفائده منه هو كي غارانتي لنا لا سيكوريتي اي لانتيغريتي ديال لي دوني. يعني لي دوني كيدوزو من سيت لسيت، يعني مود تونيل، يعني مكريبتين، مكيشوفهم حتى شي واحد، كيشوفهم الناس اللي في هاد السيت والناس اللي في هاد السيت ا و السيت بي هما اللي كيشوفوهم. يعني لي دوطخ اللي سوا اللي كيكونيكتيو على الانترنت ميشوفوش من هاد لي دوني اللي كيريديزي بار تونيل. هنا عندنا لي زونتربريز، عندنا ريزو لوكال يعني فورنيسور، والسياج سوسيتي. عندنا هنا ريزو انترنت، هنا التونيل هو اللي كيربط بيناتهم. دونك هنا اونتربريز كتستعمل في بي ان باش تواصل مع الكليون والشركاء ديالها. لي كليون سي بارتنير. دونك هاد ريزو لوكال يعني بريزو لوكال. دونك الادمنستراتور ديال الشركه، دونك هو خاصو ضروري ياخد واحد لا تراسابيليتي ديال الكليون في الريزو، باش يجيري لي درواتهم لي دروا ديالهم، لكل واحد دروا ديال لاكسي. هنا نتكلموا على سيستم في بي ان. عنده يعني يوفر لنا الوظائف التاليه: اوفر لي فونكسيون سويفون: l'authenentification utilisateur، كنتكلموا على لوغين مود باس، جيستيون دي زادريس اي بي، كريبتاج دي دوني، كنتكلموا على لي زالغوريثم دو شيفرمون اللي تكلمت عليها دابا، جيستيون دي كلي. عندنا كلي دو سيسيون، يعني كلي سيميتريك اي اسيميتريك، يعني كلي جينيري بار سيرفور، كلي جينيري بار كليون و بي سي. بريزون شارج مات لي بروتوكول، نشوفو شرحهم هنا. اذا كنقولو لونتيفيكاسيون ديال اليوتيليزاتور، هنا فقط المستخدمين اللي اوتوريزي، اللي عندهم الحق يتاوديفاو، يعني عندهم لوغين مود باس تعطيه لهم الادمنستراتور، وكيخدموا به في الريزو فيرتيال فقط. جيستيون دي زادريس، يعني كل كليان في الريزو عنده لادريس اي بي ديالو، لادريس اي بي بريفي ديالو. دونك هاديك لادريس اي بي خاصها تبقى كونفيدونسيال، ما عطاها حتى شي واحد. نوفو كليون بالنسبه للكليون جديد، دونك خاصو يتكونيكتا فاسيلمون بطريقه سهله للريزو، ولكن خاصو يحصل على لادريس اي بي ديالو. هنا الكريبتاج دي دوني، دونك هاد لي دوني ملي كيترونسبورطاو، ملي كيتنقلوا في لاكوش دو ترونسبور، كوش ديال الريزو ديال الاي بي، دونك دوزو في ريزو بيبليك، خاصهم يتبروتيجيو، يكونوا بروتيجين با كريبتاج افيكاس. كريبتاج افيكاس يعني كنتكلموا على الغوريثم دو كريبتوغرافي، يعني شرحناهم ا او اس، دي او اس، تريبل دي او اس. جيستيون دي كلي، عندنا لي كلي كريبتوغرافي كليون، لي كليون هو السيرفور دو افوار جينيري، يعني هادو اللي تكلمت عليهم. هاد لي كلي دو كريبتاج هما عندنا هنا كلي سيميتريك كي اسيميتريك. دونك كي وحده كتكون كتجي جينيرا السيرفور، وحده كيجيرا الكليون. دونك اللي كيجيرا السيرفور هي كلي سيميتريك، هي كتكون كلي بيبليك، هي اللي كتكونفيرمي لا كلي بريفي اللي كتجي من عند الكليون، اللي كيكون سيرتو كيغومبلي الكليون شي باغ اكزومبل شي فورميلير ديال البايمون، باغ اكزومبل مود دو بايمون في الانترنت. دونك كيوقع بيناتهم لي كلي، كيوقع واحد سينياتور نيميريك، يعني كونفيرماسيون. دونك كاينه تما كونيكسيون، كاينه سيسيون بين السيرفور وبين الكليون. هادوك السيرفور والكليون واش كتجينيرا بهاد لي كلي سيميتريك و اسيميتريك. دونك بريزون شارج ميتو بروتوكول هي سوليسيون في بي ان، غدير باش كتسيبورتا لي بروتوكول اللي اكثر استعمال في الريزو بيبليك، اون بارتيكولير الاي بي. هنا دونك
كاينين عدة أصناف من بروتوكول في بي ان. عندنا هنايا لي بروتوكول اللي ضروريين أحيانا أو غالبا يستعملوا ماتيريال بارتيكولي. عندنا بروتوكول نيفو دو باش عندنا كوش ليزون باش فيه كوش ليزون. شنو هما لي بروتوكول اللي فيه؟ عندنا بروتوكول بوينت تو بوينت اونلاين، بروتوكول عندنا بروتوكول اي دو اف اي بروتوكول اي دو تي بي. كوش ريزون واش نيفو 3 واش عندنا في بروتوكول اي بي سوك ام بي ال اس. بروتوكول كوش لوجيسيال اش عندنا فيه هنا او كوش ترونسبور نيفو 4 في موديل اوزي اش عندنا فيه اوبن في بي ان. هنا هذا اللوجيسيال هذا هو فقط اللي معتمد في الفي بي ان، يعني كي كاينه لي تونيل سيكوريزي. من غير هذا اللوجيسيال شي اخر نو غارونتي. هذا انا بالاوبن في بي ان كيستعمل اس اس ال. دونك هنا غنتكلمو على بروتوكول بوان تو بوان بروتوكول. دونك هذا البروتوكول هو اللي كيسمح بالنقل بوغ ترانسمي بيرمي يسمح بنقل المعلومات بيرمي ترانسفير دي دوني سيراليان سينكرون او اسينكرون. دونك بروميير رول عنده هو كي بيرمي فول دوبلكس garantit l'ordre d'arrivée des paquets، يعني ينظم الوصول ديال لي باكي اترافير يعني لا تونيل. كي اونكابسي دوزيام رول اونكابسي لي باكي اي بي، يعني كي اونكابسي الباكي اي بي اكس ان بي او دون لي ترام بوين تو بوين. دونك من بعد كيترونسمينا هاد لي باكي اونكابسي لي اترافير لا ليزون بوين تو بوين. دونك هذا الرول ديالو مفهوم. بروتوكول بوينت تو بوينت بروتوكول. دونك تكون الكونيكسيون ديالو من ثلاثه ديال لي فاز او 3 بارتي. دونك بروميير بارتي شكون اونكابسيلي لي داتاغرام كيف ما قلت دابا سير دو ليزون سيري. بروتوكول بوينت تو بوينت يتيز فورما دو ترام اتش دي ال هاي داتا ليفل كنترول. هاد بروتوكول دو كنترول دو ليزون ال سي بي ما سينيفي كو لاين كنترول بروتوكول. اش كيدير؟ يعني كيطابلي كيربط لهنا لا كونيكسيون الاتصال مع السيرفور كيكونفيغوري اي تيستي لا كونيكسيون ليزون دو دوني. دونك قلنا كيدير ثلاثه الحوايج. كيطابلي لا كونيكسيون ليزون كيربط الاتصال مع لي دوني كيكونفيغوري تيستي لا كونيكسيون بليزيور كنترول دو ريزو. دونك هذا ان سي بي اس هذا بروتوكول دو كنترول دي ريزو. كيدير كيطابل كيربط الاتصال كونفيغوراسيون ديفيرون بروتوكول دو كوش ريزو. هذا خاص بالكونترول ديال الريزو في الكوش ديال الريزو. هذا ان سي بي اس. يعني عندنا لا فورما ديال الترام. دونك كيف ما نلاحظوا عندنا الترام هادي لي باكي هادي مقسمه هادي ترام 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك 8 ديال لي ترام باكي يعني ديفيزي سير 8 ترام. دونك عندنا هنايا لي بينير. دونك هنا شحال عندنا 8 اوكتيف هاد لي بينير هادو عطينا هذا لونطيط ديال البروتوكول بلس شيكسام. عندنا هادو لي دوني سيتادير هادو لي دوني ديفيزي سير لي ترام. هنا بروتوكول هنا لادريس اي بي. بروتوكول بوينت تو بوينت بروتوكول. دونك هنا ديغولمون ديال كونيكسيون باش دوز هاد الكونيكسيون ايطابليسمون دون ليزون يعني ربط اتصال. établissement de la connexion LCP, authentification facultative, configuration protocole réseau NCP. قلنا هذا بروتوكول اللي خاص بالكونترول ديال الريزو في لا كوش ريزو. لا فيرميتور دو كونيكسيون باغ LCP يعني كونيكسيون VPN كيف مع السيرفور. déroulement connexion يعني entre un PC client et
سيرفر بروفايدر. هنا بروتوكول بوان تو بوان تو لين بروتوكول. اش كيدير هذا البروتوكول؟ كاين في نيفو 2 كوش نيفو 2 اش كيدير هنا. دونك لو رول ديالو شنو هو؟ لونكريبطاج، يعني الشيفرومون ديال لي دوني اي الكومبريسيون. دونك لي دوني كل ما كدوز في لا تونيل يعني كتشيفرا بلي زالغوريثم كريبتوغرافي وكتكومبريسا، يعني باش تكون انفيزيبل لي زوطخ، باش ما يشوفوهاش، يعني انفيزيبل مكريبتي. هنا الفورما ديال ترانش فينا لونطيطا ديال تي سي بي اي بي. هنا بروتوكول ريسورس عندنا الاي بي تي سي بي لي دوني، من بعد بروتوكول تون لين بوان تو بوان، بروتوكول بوان تو بوان، بروتوكول جينيريك روتين انكابسيليشن. دونك لو برينسيپ ديال هذا البروتوكول بوان تو بوان تون لين اش كيدير؟ كيكري لي باكي في بروتوكول بوان تو بوان وكي انكابسيليهم في داتاغرام اي بي. دونك البروتوكول بوان تو بوان يكري التونيل في الكوش 3 ديفيني بار بروتوكول جينيريك روتين انكابسيليشن. اذا غادي نمروا هنايا دوزيام ايطاب ديال البروتوكول بوان تو لين بروتوكول. كاين انيسياليزاسيون دي كليون، ايطابليسمون لا كونيكسيون بوان تو بوان، كونيكسيون ديال اب، فورنيتور تونيل بار سيرفور. دونك نشرحو كل حاجه على حده. اش المقصود بالانيسياليزاسيون دي كليون؟ اونتر بارونتيز تونيل بوان تو بوان تونيل بروتوكول هي الكونيكسيون اللي كتكون كونيكسيون كونترول اللي كتكون بين الكليون وبين السيرفور، وهي اللي كدير لا فيرميتور ديال تونيل بار يعني بالسيرفور. دونك الكليان ملي كيبغي يتصل، ملي كيربط الاتصال مع الفي بي ان، يربط الاتصال بالفي بي ان، الكليان في هذيك الساعه يفيكسي دابور في هذيك الساعه خاصو يكون اصلا عند الكليان عنده هو البيسي كليون، ويعني خاصو يربط يكون عنده الانترنت يعني فورنيسور داكسي انترنت، يعني سوا يكون عنده ريزو الانترنت 3 جي و 4 جي و ادي سي. دونك هذيك قاعده خاص اي مستعمل الفي بي ان خاصو يكون عنده في الدار عنده كونيكسيون انترنت 3 جي و 4 جي و ادي سي، العلم كاين اللي يستعمل الفي بي ان. دونك هذه لا بروميير كونيكسيون اللي كتربط بالكونيكسيون بروتوكول بوان تو بوان. اش كيدير اللوغو ديالو؟ دونك هاد لا بروميير كونيكسيون كتيح لينا كتيح سيركيلاسيون لي دوني في الانترنت. باغ لا سويت كاينه دوزيام كونيكسيون ديال اب. هاد ديال اب تيتابعها البروتوكول بوان تو بوان. هادي كتربط لينا لو كونسيلاسيون دي باكي بروتوكول بوان تو بوان ديال داتاغرام اي بي. هذه هي الدوزيام كونيكسيون في فورم تونيل بوان تو بوان. يعني هنا كوم غومارك، هنا انا كتبت لكم هنا لهذا انتبهوا ليها. دونك هنا باش نيطابلي كونيكسيون في بي ان، عندي هنا باغ اكزومبل اللوجيسيال اوبن في بي ان باش ناكسيدي انايا للسيرفور في بي ان اكسي ا ديستانس، باغ اكزومبل ان فرونس ولا ان جابون. دونك خاصني يكون عندي الفورنيسور داكسي انترنت، يكون عندي ا دي سي 3 جي ولا 4 جي او موديم 4 جي باش نقدر ناكسيدي للسيرفور في بي ان. هنا بروتوكول بوان تو لين بروتوكول هو شنو هو اللوغو ديالو؟ كنا كيسيكيريزي لي دوني وكيكومبريسيهم. دونك فيه هادو البروتوكول اسوسي مع بروتوكول بوان تو لين. هذا اودنتيفيكاسيون عندنا الباب، هذا بروتوكول باسورد اودنتيكيشن بروتوكول. انكريبتاج هي شيفرومون ام دو بي مايكروسوفت بوان تو انكريبشن. كومبريسيون هنا ام بي بي سي مايكروسوفت
point to point compression. دونك هادو 3 لي بروتوكول هما اسوسي مع في البروتوكول point to point ولا بروتوكول. دونك الاودنتيكاسيون عرفنا بان هي اللوغين مود باس، و لونكريبتاج هي كنتكلمو على الشيفرو كريبتوغرافيك. البروتوكول اي دو تي بي اشنا هو يقدم لنا لونكابسيلاسيون دي باكي بوين تو بوين في لاكوش 2 في موديل اوزي و كوش 3 الاي بي. كيدير كيكونفيغوري ترانسبورتي لي دوني ترانسبورتي لي دوني سيغ لادريس اي بي. دونك ال دو تي بي يقدر نستعملو حتى في لا تونيل، يعني في التونيل ديال الفي بي ان سيغ الانترنت. نشوفو لاركتيكتور. كيما كتشوفو معايا لاركتيكتور ديال بروتوكول اي دو تي بي. فوالا الكليون بي سي كليون، هنا سيرفور، عندنا هنايا تونيل اونتر سيرفور و سيرفور انترنت، هنا سيرفور ال ان اس ريزو انترن. دونك هاد لاك هي سينيفي اي دو تي بي اكسي كونسنتراتور داكسي اي دو تي بي. ال ان اس اش كتعني؟ اي دو تي بي نيتورك سيرفر ريزو اي دو تي بي. لا كونسنتراتور داكسي اي دو تي بي، دونك هذا كيسيبور فيزيك و كونيكسيون اي دو تي بي، خاص بالكونيكسيون ديال اي دو تي بي. ال ان اس سيرفور ريزو اي دو تي بي. الوظيفه ديالو sur toute plateforme prenant en charge protocole point to point، يعني على شارج خاص بكاع لي بلاتفورم اللي فيهم بروتوكول بوين تو بوين، يعني كيخدم اما الانترفاس ديال لان ولا الوان، يعني ريزو لوكال ولا ريزو وان، واحده فيهم ريسبونسابل اودنتيفيكاسيون ديال التونيل. هنا فورما دو ترام. دونك هنا فورما دو ترام كما تشوفو هنايا الباكي هنا ديجا مقسمه باغ دي سيغ دي ترام. دونك تي سي بي اي بي، ملي كتكون تي سي بي اي بي ضروري اي باكي يكون خاص ترونسبورطابل بلادريس اي بي. اي بي هنا لي دوني كلهم فيهم لي دوني بروتوكول اي دو تي بي. لي دوني هنا كومبريسي اكريبتي. دونك هنا في اي دو تي بي باسكو هذا بروتوكول في بي ان كي غادي ترونسبورتي لي دوني كريبتي اي كومبريسي. بروتوكول بوين تو بوين بيان سور تا هو في لي دوني كي ترونسبورتي لي دوني باغ في ترام كومبريسي، يعني مضغوطين ومكريبتين مشافرين. هنا كومباريزون دو بروتوكول. هنا بروتوكول بوين تو بوين تو لين بروتوكول شكي كومبليتمون كاين هو انتيغري، يعني موجود في الويندوز. هو موفي جيستيون مود باس، موفي جيستيون مود باس انفيرونمون ميكس في ويندوز ان تي 95. في لا فيبليس في لا جينيراسيون دي كلي دو سيسيون، يعني هما يعني ضعيف في الديليفريزون ديال لي كلي سيسيون، يعني كلي دي سيميتريك و اسيميتريك. لا فولنيرابيليتي او نيفو سبوفينغ، يعني لاطاك ديال السيغ ريزو هو لاطاك على السيرفور ولا الروتور فين كاين لا فولنيرابيليتي، يعني بروتوكول عنده يعني ضعيف. هنا بروتوكول اي دو تي بي اي بي سيكيور. هنا عندنا ميور سيكوريتي دون اي بي سيك que dans le protocole TuneLink protocol ما كيدونتيفيش هاد ال دي بي، ما كيدونتيفيش لوتيليزاتور، بالعكس ديال الاي بي سيك. با دو كواليتي اوف سيرفيس. كواليتي سيرفيس يعني هنايا لا كاليتي دو سيرفيس دو كونيكسيون موفيز بيرفورمانس. بروتوكول ام بي ال اس غادي نعرفو ان شاء الله في فيديو اخر نتعمقوا فيه.
واش كيقدم لنا سوليسيون لي ماتيور دي مارشي possibilité de qualifier service de connexion adapté aux applications temps réel يعني كيلقاو في لي زابليكاسيون temps réel الفوا اي بي void étendue des VPN limité à la capacité de l'opérateur à couvrir de vastes zones. Comme conclusion, forte concurrence entre les différents protocoles. يعني المنافسة كتبقى محصورة بين جوج لي بروتوكول. عندنا MPLS séparation du flux, confidentialité du flux, et PSUC faible coût de mise en marche. إذا أشكركم على الانتباه في هذا الفيديو هذا. كنتمنى أن قدمنا لكم الفائدة ونتمنى شرحنا لكم هذا الدرس هذا بأدق التفاصيل. إذا ما عجبكم هذا الفيديو فلا تترددوا في الاشتراك في القناة والضغط على زر جيم وبارطاجي وشاركوا في مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك. وما تنسوش الزيارة ديال القناة ديالنا في اليوتيوب. إذا كما كتشوفوا هذه القناة ديالنا على اليوتيوب، يعني قناة خاصة بالانفورماتيك، ديفلوبمون ويب، سيستم ريزو، سيكوريتي، وفي شرح البرامج. قناة عامة، هذه ليست قناة خاصة بالانفورماتيك، إنما فيها كذلك دروس أخرى متعلقة بالانفورماتيك والميغراسيون. كما ترون دروس جد رائعة. ما تنسوش الضغط على زر ابوني وتفعلوا زر الاشتراك في القناة وتبارطاجيوها مع الناس. شكرا والى اللقاء.